هون بدنا نيجي نطلع نشوف ال overall input power وال overall output power. ال input power P in راح يكون هذا in mechanical، مش هيك؟ ممكن يكون جاي من محرك كهربائي، فال output تبع المحرك الكهربائي mechanical ومدخل هون، ايش عماله بحط؟ عماله بحط torque وبلف بسرعة معينة، ايش لازم تكون وحده السرعة؟ radian per second. فعندي هذا لازم يكون عبارة عن T مضروب في اوميجا، بس اوميجا انا بدي احولها لانها بال RPM، فبحول 1000 على 60 2 pi، فصارت عندي هاي هي ال omega radians per second، وال torque معروف هي 101.7 نيوتن متر، فبيطلع معي ال input power بتطلع 10652 واط. 50 واط، هذه ال input power تبعت ال system. وعندي بدنا نشوف هلا ال output power تبعت ال system. ف P out، هلا احنا شو عم ننتج في النهاية؟ عم بيطلع عندي flow. ال flow هذا اذا بدي اخذ الفعلي اللي اخر شيء طلع، اي flow باخذ؟ مش ال theoretical، باخذ ال actual اللي فعلا طلع معي، okay؟ هلا اذا بدي اميز mechanical efficiency و volumetric efficiency لحال، شو بعمل؟ بقدر اخذ واحدة منهم وبعدين اخذ الثانية. هلا بنشوف، خلينا ناخذ هلا ال actual. ال actual هو راح يكون Q actual مضروب في ايش؟ في اي pressure؟ ال discharge pressure، مش هيك؟ فال discharge pressure هي اللي هو 6، فبصير عندي هذا P discharge. لازم نميز بين P pressure و P power. خلينا اصغر هاي ال P، هاي هون هاي P صغيرة وهاي P كبيرة. فهذه هون pressure في Q، ف pressure عندي كان 6.897 ميجا باسكال، 6.897 ميجا باسكال مضروب في Q actual اللي هي 20 gallons per minute، اللي حولناها صارت 1.261 times 10 to the minus 3، 1.261 times 10 to the minus 3. وعظمه ال metric units وال SI units انه ما بدي اي constant في هاي المعادلة. واضحة هاي النقطة؟ لو انت عم تشتغل imperial units كان بدي في constant معين لازم تحطه هون، بس ميزة ال units من هون مباشرة اذا ضربت باسكال في cubic meters per second بيعطيني واتس. فعندي هلا هذا رح يطلع، هذا طبعا هون cubic meters per second، فبيطلع معي ال output mechanical power 9418 واتس، وهذا طبعا منطقي لانه هي الرقم هذا ال input power، ففي عندي losses. وهلا بتصير عندي ال eta overall، وال eta overall بتساوي 9418 على 10652، فبتطلع ال overall efficiency 81.64. هلا في اكثر من طريقه نلاقي ال mechanical efficiency، شو بتقترحوا انه ممكن نعمل؟ نقسم ال volume ال overall على ال overall efficiency شو بتساوي؟ بتساوي ال volumetric efficiency مضروبة بال mechanical efficiency، فممكن استعمل هاي المعادلة ببساطة، اجي اقول انه eta overall بتساوي eta volumetric في eta mechanical، وال mechanical سببها ايش بكون سبب ال mechanical؟ لانه عندي losses friction وال turbulent losses في ال fluid، فعندي هاي طلعت معي 81.64% وهاي طلعت 92.3% في eta mechanical، ف eta mechanical بتساوي بتطلع معنا 88.4. في كان ممكن طريقة ثانية نيجي نحسب eta mechanical، هي ال input power على ال theoretical ال output power. لو كان عندي theoretical flow كان ممكن احسبها بالطريقة الثانية، كان ممكن اقول انه eta mechanical بتساوي P out assuming theoretical flow على P. فاهمين؟ يعني شو كانت ال power راح تكون لو عندي ال output theoretical flow. خلينا نشوف شو بكون هذا P out theoretical flow. راح استعمل وقتها مش ال flow هذا، راح استعمل theoretical flow اللي هو 1.365، فبكون عندي 1.365 times 10 to the minus 3، بس ال pressure نفسه اللي هو 6.897 ميجا باسكال، 6.897 ميجا باسكال، وهاي cubic meters per second، وهذا ميجا باسكال. على P in راح تضلها نفسها اللي هي 10652. فالمفروض هذول الرقمين يطلعوا كمان 88.4. انا اظن حاسبها، المفروض هذا يطلع عندي نفس الرقم كمان. حد يتاكد من هذا الرقم انه فعلا بيطلع نفس، هو لازم يطلع نفس الشيء لان بدل ما استعمل هذاك الرقم استعملت الرقم الثاني. دكتور ما كان في خربطة ال 9000 و ال power اللي حسبناه هناك هو نفسه كانك ضرب 1.365، يعني ال power هون لازم يطلع 8600. وين لازم يطلع 8600 هون؟ 8000. okay، انت بتقول انه هاي هي ال mechanical. اقسم هذول الرقمين على بعض بيطلع هذا الرقم معك، مش هيك انت بتقول؟ لو قسمت هذا الرقم مع هذا الرقم بيطلع 0.81. 0.81. okay، هذا هيك مضبوط. 9418 على 10652 بيطلع 81. لا لا، لو غيرت 9400 ل طب ليه يغير؟ عشان هي غلط يعني دكتور. هلا 6.897 okay هيك بيطلع اساسا. فانت بتقول هذا الرقم 8690 والسبب انه هذا الغلط، يمكن هذا مش هيك؟ انه احنا كنا ضاربين هاي هون ب theoretical. okay okay، هذا الرقم هيك مضبوط؟ وهذا الرقم 9400 هو نفسه. okay ماشي تمام هيك. اذا هيك هلا صارت مضبوط، هذا الرقم صار مضبوط، هذا الرقم مضبوط. تأكد من هذا الرقم. بيطلع 88.4. تمام. اذا هذا الرقم كان عندنا غلط فيه. لانه هذا كان هون حاسبين P out theoretical.